المشاريع اللي كيحمروا الوجه. هادو هما المشاريع، هادو هما المشاريع اللي كيعجبوني انايا وكيمرضوا جيراننا وما غيسكتوش، وغتزيد البطونه الحمراء تشعل عندهم. حياني الله تا كنشوف مشروع ضخم ديال الطاقة كتسرد من المغرب لفرنسا. شحال الاستفادة في المغرب؟ شي كنتو نتوما اصلا عندكم علاقة زوينة مع المغرب، شي شحال كاينه الاستفادة في الوقت اللي نتوما عندكم نقص في الكهرباء ونقص في الطاقة؟ شي المغرب شحال فيه ديال الاستفاده؟ شي الا كنت العلاقة زوينة مع المغرب شحال غتستافدوا منها؟ ها هي دابا مشروع ضخم كاين مع فرنسا والمغرب. ما تيقتينيش؟ اسمع اسمع. بحري عملاق لنقل الكهرباء من المغرب إلى فرنسا. البلدان يخططان لمشروع ربط كهربائي سيتم من خلاله تصدير الكهرباء المنتجة عبر الطاقة المتجددة في المغرب إلى فرنسا. يا جدك هادي صعيبه، هادي يا جدك صعيبه، هادي صعيبه. دابا الكبرانات ما غيهناوش. كيفاش المغرب ولا عنده مشروع كيصيفط الطاقة لفرنسا؟ راه الحماق هذا.